سلام صباح أبزل لخنا وسلام كنيبزح نايلو معت حستي بفلاي كأن يكي زلخن ياخد كون كم تقول لها نفلتو ناي كي جزاوتن اسنس بلي بفلاي كأبيد رومات مالتي أنا هلا على تحت عارات هيفوتني ندعي زود كويني لسمعني كم عينات كم ناتي لعلى تحت عارات نزيت فتوى بتعمل صبت ايديا ويكات صبت نبرتي هذه بحنساب كنا هنريعنا بحامس يا بربع يا متعتنا نعي مالتي بحامس تجات إباقن تمالي خمت زرع أخن وسب إنجا يقبر نصبح أو دعمت أنا جن نايدك أي مدك أسي كل مسئ وعلى مالتي هجي لما مسئ كل ودي كن سريو زل خن بتعب برهان سلازات ونات مجارجة كل جحا في مالتي زخانة جرق خنز جري له خال أنت قبل كندلي إذا عرفت بتعمل صباتي عاد سلست تريت ولا كومها كثر خاني بوتات قد فلكا مالتي دق خم قد دليتهم يتحالفوا وون تي بوتا مقدر طرح زي كونه لعل تحتنا يكونه رايا تحتيا تسحبي تمريت اللو مالتي اجر اللو تشرر مبالي كتجاز عند حركون كن اجر زي بلو بوزح سلازلو انا دحر خندي زي ارهبيا اجر زلو وي كاشرر زلو وقت جاز علىكن سلسته تريتو لو بتعم صبط عراتيا فرناش شاي تገጠመላን ዘሎ ወይ ካፍርናሽ አይገበርኩላን ዘለኹ ፍርናሽ ምስ ገበርኩላ ክንምታይ ጽበቱ ምኻና ትገዛ ኩሉ ወዳዲ መጋረጃ ቀይረ فرناش جيرة لعلن تحتن كان تاي كم تمثل كاتب جيرة خريقني مالتي مقطعما سو هارد نيرا مقطعمي زحاتو نغنزب كنغرك كنا يكلني جن بعلي قطيمي انا نقالين كوينا إنا قطيمنا يا مالتي بتعمل صباط عراتها ندقول عت سبيشال خنزناتي لعلن تحتن كي ودق خن قالت فرحه سبات بتعم هطا مكنيا يرداني قربتي واقع خبر زبلايو ግን ተጸሚምካ ጽቡቕ ንብረትን ከምኡ ከዓ ሴፍቲ ዝኾነ ንብረትን እያ ንዝፈቱ ማለት እዩ ራእያ ክጽቡቕ ማዕትያ ብጣዕሚ ሰለስተ ትሬት ኣለዎ እቲ ጣውላኸ ብጣዕሚ እዩ ዱልዱል ኣነ ቶም ካምፓኒ ብጣዕሚ እየ ዝፈትዎም ብዙሕ ግዜ ገዚአሎም ዋላ ዝፈልጦም ቤተሰብ ከማን ናተይ ሪኦም ዝገዝኡለው ኣርማድዮ ገዚአሎም ነይረ ቅድሚ ሕጂ ማለት እዩ ብጣውላ እዩ በቃ ዱልዱል ጣውላ እዩ ብጣዕሚ እያ ጽቡቕቲ ምስ ተገጠመት ጽቡቕ ገይራ ከዓ ኸርእየክኒ ገዛይ ወይ ከዓ ናይ ደቀይ መደቀሲ ልምፅምፅ ኣቢለ ብለክን ከምዚ ኢላ ተወዲኣ ኣላ ፋይናል ከዓ ኸርእየክኒ